فادي، بما انك اجمد ساوند ديزاينر في مصر، قول لي ايه افضل مكان اقدر اجيب منه ساوند افكتس فري؟ اوكي، انا بستخدم سوفت وير اسمه ساوندلي. في منه اوبشن فري واوبشن بفلوس. الاوبشن الفري فيه اصوات كتيره حلوه جدا وبروفيشنال. فمثلا في الاعلان بتاع فورني، انا اول صوت عندي كان صوت الباب. فايزلي جدا لو انت كتبت على ساوندلي دور اوبن، هتلاقي مثلا ليتس سي الصوت ده ممكن تعمل له دراج ودروب على الديسكتوب كده مثلا اهو، على طول على طول كده من البرنامج على طول بره على الديسكتوب؟ على طول اهو. اوف، جامد ده. تمام. ففي نفس الوقت ممكن تعمل كده على الاديتنج سوفت وير بتاعك بقى. انا بستخدم برو تولز، لو انت فيديو اديتور تستخدمه عندك على بريمير وات ايفر. تسلم حبيبي.